بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقفنا عند قول الله عز وجل: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وقبلها قول الله عز وجل: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده وآتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وهذا يدل على رعاية الله عز وجل لهذا الرجل الذي هو يوسف عليه السلام، فإن رعاية الله عز وجل له كانت من حين ولادته، ولذلك أشار الله عز وجل في هذه الآية إلى أنه بلغ أشده واستوى عند في بيت العزيز، وأن الله عز وجل آتاه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. والراجح والله أعلم أنه بلغ أشده، يعني إيش؟ يعني بلغ سن الرشد اللي هي البلوغ، لأنه لما أخذ من البئر كان غلاما صغيرا، فاستمرت رعاية الله عز وجل الخاصة وعنايته الخاصة بهذا الغلام، وترعرع وبلغ أشده، وكان من تدبير الله الحكيم له أن كان في بيت هذا العزيز. يعني الآية التي قبلها قال الله عز وجل فيها: وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف. يعني هذا أول التمكين، مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده، أحسنت، آتيناه حكما وعلما، استوى في سورة القصص لموسى عليه السلام، صحيح. ولما بلغ أشده وآتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها، يعني كان شابا جميلا قد آتاه الله شطر الحسن كما صح الحديث بذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم في حادثة الإسراء والمعراج، يقول: فإذا يوسف وقد أوتي شطر الحسن، يعني نصف الحسن أخذه يوسف عليه السلام، فكان جميلا وشابا من البشر كلهم. نعم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب، فهذه المرأة التي كانت زوجة لهذا العزيز، وقيل أنها لا يولد لها، وقيل سبب ذلك أن ضعف الرجل، يعني أنه ليس له قدرة على إتيان النساء، قيل هذا والله أعلم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، يعني طلبت منه الفاحشة ودعته إلى نفسها، وهي المتمكنة من أمره، فهو عبد في بيتها وهي المتمكنة، وغلقت الأبواب يعني حتى لا يراهما أحد. وقالت هيت لك، وهيت هنا بمعنى اسم فعل أمر، بمعنى تعال أو أقدم. هيت لك. وفي قراءة أخرى هئت لك، يعني تهيأت لك، فهئت
ليست فعل أمر. إذا جاءت بقراءة هئت فليست باسم فعل أمر، يعني بمعنى تهيأت. وهيت بمعنى يعني تعال أقدم. قال معاذ الله، استعاذ بالله عز وجل وطلب العوذ من الله عز وجل. إنه ربي أحسن مثواي. وسبق معنا أن الصحيح أن المقصود بربه هنا وربه الواحد الأحد سبحانه، وليس المقصود الرب اللي هو العزيز. وقد قال بهذا بعض المفسرين أنه يريد العزيز، وقلنا بأن هذا يضعف القول به، أنه ليس هذا هو السبب المانع له فقط من إتيان الفاحشة. فلو أن ربه لم يحسن مثواه هل يفعل الفاحشة؟ لا يفعلها. لو ربه اللي هو مالكه وسيده العزيز لم يحسن مثواه كذلك لا يفعل الفاحشة عليه السلام. الأمر الآخر أنه لو رضي، وقد يحصل هذا من بعض الناس وهذا دياثة، فإنه كذلك لا يفعله. فإذا المقصود بربه هو الله عز وجل. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وهو الذي يعني استعاذ به. فالضمير إنه يعود إلى من؟ يعود إلى الله. معاذ الله، معاذ الله إنه، معاذ الله إنه، ولا لا؟ فيكون المعنى هو الله عز وجل وليس السيد. ولقد همت به وهم بها، يعني هنا أعلن لها الامتناع من قبول ما طلبت منه من المراودة، واستعاذ بالله عز وجل. وبين سبب ذلك أنه يجل ربه ويكرمه، لأنه الله عز وجل حرم عليه هذا الفعل وهو الزنا، فهو يجل ربه أن يخالف أمره ويقع فيما نهاه عنه من الزنا. ثم قال جل وعلا ولقد همت به وهم بها. أما همها به فهو واضح وبين، وهو أنها كانت قد تهيأت له وتجملت كما جاء في بعض الروايات، وهو المتبادل إلى الذهن، وغلقت الأبواب. حتى قوله غلقت تشديد، يعني هذا الفعل مضاعف يدل على التشديد، الإغلاق والاهتمام بالخلوة التامة بينها وبينه. فهي قد عزمت عزما أكيدا شديدا على الرغبة به، وأن تقع منه الفاحشة بها. ثم قال الله عز وجل وهم بها. فما هو هذا الهم؟ وهل هو كهمها أم أنه هم آخر؟ قال وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. ويستحسن بعض القراء الوقف على ولقد همت به، ويستأنف، تكون جملة مستأنفة، قول الله عز وجل وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، حتى يفصل بين الهمين. وهذا قد وقع فيه خلاف عريض بين المفسرين في نوع الهم في القديم والحديث. في نوع الهم هذا، هل هو هم يعني بالمعصية، أو هم بغير ذلك، أو هم بضربها كما قال بعض المفسرين، وهم بها أن يضربها أو أن يدفعها عنه. اختلف العلماء والمفسرون في هذا، فمن قائل أنه همت به الهم الذي هو هم المعصية والرغبة في وقوع الفاحشة، وهم بها بأن هم أن يضربها ويدفعها عن نفسه.
القول الثاني أن هذا الهم هو الهم بأن الهم الفطري الذي يقع في قلب الإنسان والخواطر التي تقع في قلب الإنسان ويدفعها بالإيمان، ويدفعها الله عز وجل عنه بالإيمان، مثل الشخص الذي يكون صائما ويرى مثلا عصيرا أو ماء باردا فتشتاق نفسه له، لكنه يمتنع عن شربه لأنه لا صائم. وكذلك في هذا الحال، فالقول الراجح والله أعلم أنه هم فطري، وهذا الهم ليس فيه غضاضة، بل هي فيه مدحة وكمال ليوسف عليه السلام، فإنه لو يوجد عنده الدافع الشديد الذي ركبه الله عز وجل في البشر، خاصة في الشباب وريعانه، وهو قد كان في ريعان الشباب، الآية التي قبلها ولما بلغ أشده واستوى، ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. فلو لم يكن هذا موجودا فيه لما كان في هذا الابتلاء يعني كبير منقبة له عليه السلام. ولذلك كل ما عظم الداعي في الإنسان إلى المعصية وامتنع منها، كل ما كان هذا أعظم لأجره وأعلى لمقامه. وقد جاء في الحديث أن الأشيمة الزاني أن 3 لا ينظر الله إليهم ولا يكلمهم، منهم الأشيمة الزاني. من هو الأشيمة الزاني؟ الكبير في السن. طيب لماذا؟ لأنه يضعف في مثله الرغبة في النساء والنكاح، لكنه قد وقع فيها، فكان هذا من سبب يعني ذمه وأن الله عز وجل لا ينظر إليه، نسأل الله العافية. لكن الشاب يكون عنده الرغبة الشديدة الكاملة، وكذلك كان يوسف عليه السلام. وهذه المرأة قد ملكته، وكانت أيضا في حال من الرغبة والهيجان الشديد والعشق الشديد والشغف به، وتهيأت له وطلبته إلى نفسها وإلى المخدع، وأخبرته بأنها قد تهيأت من جميع الوجوه، ومن ضمن تهيئتها لهذا الأمر أن غلقت الأبواب فلا يخاف ولا يخشى، لكنه استعاذ بالله عز وجل. فإذا هذا هو هم يحصل عند الإنسان، لكنه لا يعاب. ولذلك لم يكتب الله عز وجل من هم بسيئة وتركها، يكتبها سيئة يعني ما هو فقط لا يكتبها، بل يكتبها له حسنة، فدل على علو هذه المنقبة وعلو هذه المرتبة، أن الإنسان إذا امتنع عن الحرام بعد قدرته عليه حصوله ورغبته الشديدة فيه، فإن هذه منقبة له ومنزل له، وبهذا يفسر وهم بها، بهذا تفسر وهم بها. هل في هذا يعني غضاضة أو استنقاص ليوسف عليه السلام؟ لا، بل هي فيها صفة كمال. ولقد بالغ بعض المفسرين في القول بوصف الهم بها بأنه بلغ منها مبلغ الرجل من زوجته، وقعد منها مقعد الرجل من زوجته، وحل تكت سراويله كما جاء في بعض الروايات. وهذا لا يظهر، بل الذي يظهر أنه هم عارض يحصل عند الإنسان ثم يزول بفضل الله عز وجل وبعصمة الله عز وجل لهذا النبي الكريم، ولمن أراد الله عصمته من عباده المؤمنين المتقين، فإن الله عز وجل يعصم من شاء من عباده. ولقد كان مما أخبر الله عز وجل عن طريق نبيه صلى الله عليه وسلم أن 3 نفر خرجوا
من بني إسرائيل، فدخلوا غارا فأطبقت عليهم صخرة وأغلقت عليهم الباب، فقال بعضهم لبعض إنه لن ينجيكم منها إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. فكان لكل واحد منهم صالح من العمل، وكان أحدهم قال اللهم إنه كان لي ابنة عم، وكانت أحب ما يكون لي من النساء، يعني يحبها ويعشقها، وطلبها عن نفسها فامتنعت، فاحتاجت مرة من المرار وجاءت إليه فرفض أن يعينها حتى تمكنه من نفسها، فمكنته من نفسها لحاجتها. فلما قعد منها مقعد الرجل من زوجته قالت يا هذا اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه، فقام عنها خوفا من الله عز وجل، فكان هذا سببا لنجاتهم. يعني أحد تفرجت الصخرة بسبب هذا، فدل على أن هذا الامتناع له مقام عند الله عز وجل. وقد وقع منها موقعا عظيما اللي هو أن يقع بين رجليها، يعني كما يقعد الرجل لزوجته. لكن يوسف عليه السلام لا يقال عنه كما قال بعض المفسرين أنه فك تكة سراويله أو أنه قعد منها مقعد الرجل من زوجته، لا يقال هذا، لأن الله عز وجل جعل هذا الهم يسير حتى تعلو منزلته عليه السلام. مر هذا الهم مرورا سريعا ثم زال بإيش؟ لولا أن رأى برهان ربه. فكان من تثبيت الله عز وجل لنبيه يوسف عليه السلام أن رأى برهان ربه. واختلف المفسرون في ما هو البرهان هذا. القرآن لم يذكر إلا أنه برهان من الله عز وجل. البرهان هو الأمر الواضح البين، والشمس يقال لها البرهان، وأصل البرهان هو الهالة التي تكون على الشمس، فهي أشد ما يكون وضوحا وبيانا، هذا هو أصل البرهان. والبرهان برهان ربه هذا الذي رآه لا نعلمه. قد ذكرت روايات فيه أشياء كثيرة لا تثبت، وإن كلها من الروايات الإسرائيلية التي لا تثبت، وإنما الذي ذكره الله عز وجل أنه برهان من الله عز وجل. وهذا البرهان من الله عز وجل ما العلة فيه حتى يعصم هذا النبي الكريم؟ فكان أيضا من عناية الله عز وجل بنبيه يوسف أن أراه البرهان في هذا الموقف العصيب. وهكذا يفعل الله عز وجل مع أوليائه. ويقول أحدهم في قصة عجيبة، يقول أنا كنت هممت بمعصية، رجل صالح، فطرق الباب علي رجل طرقا شديدا، فخرجت لأفتح له الباب، فلما خرجت أفتح الباب فإذا رجل صاحب لحية كثة ووجه مستنير، فقلت هذا برهان. فعصمني الله عز وجل من الوقوع في المعصية بهذا الرجل يقوله. فالبرهان هذا الذي يكون لا نعلمه ولم يبينه الله عز وجل، ولكن الله عز وجل عصم نبيه بهذا البرهان، عصم نبيه عليه السلام يوسف بهذا البرهان. وقد جاءت الروايات أن يعقوب عليه السلام كان عاضا على كفه متحسرا على ابنه. وقد جاء في بعض الروايات أنه رأى آية ولا تقربوا الزنا مكتوبة على الجدار، وكل هذه الروايات لا تصح. ولا تقربوا الزنا إنما نزلت بعد ذلك، فهذه كلها روايات لا تصح. الذي يقطع به هو ما جاء في القرآن أنه برهان من الله عز وجل، وأن البرهان هذا كان سببا لمنعه ودفعه عن الهم هذا الخاطر الذي مر على قلبه مرورا سريعا، فإذا البرهان يأتيه من الله عز وجل فيزيل هذا الهم ويقطعه، وهذه عصمة من الله عز وجل. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين، قال الله عز وجل عنه في هذه السورة الكريمة. وكذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء
إنه من عبادنا المخلصين. لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. تأمل، ما قال لنصرفه عن السوء والفحشاء، بل قال لنصرف عنه السوء والفحشاء، وهذا أعظم. والمتأمل أن هذا النبي الكريم يوسف عليه السلام كان يعيش في بيت هذا الرجل عند هذه المرأة التي عبر الله عز وجل عنها بقوله التي هو في بيتها، التي هو في بيتها. وهذه المرأة هي المتمكنة من حاله، واستمر الأمر. هل انتهى عند هذا؟ هل يذهب ذهن أحد منكم على أنه انتهى الأمر بس انتهى؟ لا، استمر. لكن الله عز وجل عصمه وصرف عنه السوء والفحشاء. يعني هذه المراودة يعني يمكن واحدة من عشرات المراودات، حتى حصل الذي قصه الله عز وجل بقوله واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. كيف قلنا بأنه تكرار المراودة؟ كيف؟ لماذا قلنا هذا؟ هل في أحد يعرف هذا؟ يعني ممكن يستدل على يعني تكرار المراودة الآن من هذه المرأة. كيف قلنا أنها تراود واستمرت في المراودة؟ كان في بيتها غير في بيتها، واستدعته. أيوة أحسنت يا أبو عبد الله. أنت معنا. يقول لما ذكر وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاة عن نفسه، قال الله عز وجل بعدها لما ذكر الله عز وجل ما حصل من أنها جمعت النسوة قالت فذلك الذي لمتنني فيه ولقد راودت عن نفسه، اعترفت أمامهن فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره، يعني لا زالت مصرة على أن يفعل الفاحشة، لا يسجنن ولا يكون من الصاغرين. شفتوا كيف؟ يعني مستمر الأمر، مستمر، يعني ما وقف. حتى قال بعض المفسرين أن الأمر فقط لم تكتفي المراودة، لم تكن فقط من هذه المرأة فقط، بل دخل مع في الخط وفي الأمر وفي المراودة النسوة، لأن الله عز وجل قال في قصة في حضور مثولهن أمام الملك قال ما خطبكن إذ راودتن يوسف، فصارت المراودة ليست من امرأة واحدة. وقال يوسف عليه السلام ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. فانظروا كيف. لكن الله عز وجل حفظ هذا النبي الكريم كما قال الله عز وجل في هذه الآية كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. فصرف الله عنه السوء والفحشاء مع أنه في حمأة السوء والفحشاء، في حمأة المراودة وحمأة البيت والنسوة والعدد، ليس واحد وليست واحدة. أول كانت واحدة، الآن صارت نسوة، والنسوة لهن أيضا كما يعني سيأتينا إن شاء الله لهن مقام، يعني نسوة من نساء علية القوم الوزراء والكذا الذين لهم مكان، فإنها يعني يدل هذا على أن هؤلاء النسوة الله أكبر الله أكبر الله